انت تخنتي كده ليه؟ كان جسمك حلو اي سنة اللي فاتت، بوظتيه كده ليه؟ ما خلفتيش تاني ليه؟ بنتك بقى عندها 5 سنين، حرام عليكي، يبقى عندها اخوات بتاع. في واحدة جت الصيف ده حطت ايدها على بطني وقالت لي بالعربي بقى، ما فيش حاجة جاية كده في السكة؟ بس مش عاجبني الخاتم بتاعك يا غادة، مع انه عاجبني على فكرة. مش هنفرح بيكي بقى. بليز فكروا قبل ما تقولوا اي حاجه، ولو حلوه قولوها، لو لا بلاش.